السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کا ہمارا رقیہ بالوں پر گراہ لگانے والے جادو کے توڑ کے حوالے سے پارٹ 2 ہم ریکارڈ کر رہے ہیں۔ کل ہم نے آپ لوگوں کی خدمت میں اس کا پارٹ 1 اپلوڈ کیا تھا، طویل ہونے کی وجہ سے ہم نے پارٹیشن کے اندر اس کو ریکارڈ کیا ہے، تو ہو سکے تو انشاءاللہ صبح کے وقت میں اس کا پارٹ 1 اور شام کے وقت میں پارٹ 2 کو سنا جائے۔ اور جیسا کہ کل آپ کو بتایا تھا کہ زیتون کا تیل لے لیا جائے، یا اگر کسی کے دانے ہیں سر میں جلد جو ہے نرم ہے تو اس صورت میں روغن بادام لے لیا جائے، اس کو سر پر اپلائی کریں، یا گراہیں ہیں ان کے اوپر لگا کے مساج کریں، اور اس کے بعد بسم اللہ پڑھ کر آنکھیں بند کر کے ان رقیوں کو سنے گئے انشاءاللہ سنتے چلے جائیں گے۔ اللہ کی توفیق سے جادو ٹوٹتا چلا جائے گا حتیٰ کہ جادو باطل ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اور اس رقیے کو جتنا زیادہ ہو سکے اتنا زیادہ بھی سن سکتے ہیں۔ صبح کے وقت پارٹ 1 اور اس کے بعد پارٹ 2 سن لیں، شام کے وقت پارٹ 1 پارٹ 2 سن لیں تو فوائد دگنے ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ بہت جلد آپ کو مکمل فائدہ ملے گا انشاءاللہ۔ اور کوئی بھی معاملات ہوتا ہے رقیہ سننے سے، کوئی بھی پریشانی یا تکلیف ہوتی ہے، یا درد ہوتا ہے، یا جسم میں یا گھبراہٹ ہوتی ہے، سر میں بھاری پن ہوتا ہے، یا دل کی دھڑکن تیز ہوتی ہے، بے چینی ہوتی ہے، تو اس صورت میں سورہ فاتحہ پڑھ کر آیت الکرسی 3 دفعہ پڑھ کر پانی پہ دم کریں اور اس پانی کو پی لیا جائے۔ پھر بھی اگر کوئی رہنمائی چاہیے تو ہمیں کمنٹ کریں، انشاءاللہ آپ کو بہتر رہنمائی کی جائے گی۔ جو بھی رقیہ سننا چاہتا ہے بسم اللہ پڑھ کر آنکھیں بند کر لیں، انشاءاللہ ہم رقیے کو شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي فقطعنا أيديهن إن ربي بكيدهن عليم قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه قلنا حاشا لله ما علمنا عليه من سوء قالت امرأة العزيز الآن حسس الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم من النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وحفظنا من كل شيطان رجيم وحفظنا من كل شيطان رجيم وحفظنا من كل شيطان رجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر
والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال ما مكني في ربي خير فاعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والتي أحسنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا أزكى لكم والله بما تعملون عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم من مال الله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحسنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج
وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما ينبغي لهم وما يستطيعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكان في المدينة 9 رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اتلوا ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا نساء النبي من يأتي منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانطين والقانطات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب
ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يعظين وكان الله غفورا رحيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل تمتعوا قليلا إنكم مجرمون. كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد